السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا لو جينا هنا مثلا في الفيسبوك ودوسنا على رابط ملكية مرتضى منصور، كنت انا منزل في التعليق حاجة 45 ثانية لمرتضى منصور، نشوف ايه اللي حصل. توجد تغييرات في الفيديو الخاص بك، تم تطبيق اجراء واحد او اكتر على الفيديو الخاص بك بسبب مطابقة لحقوق النشر. يبقى دي مطالبة حقوق طبع ونشر اوتوماتيك الفيسبوك بيعملها، تمام. لكن ما حذفش الفيديو ولا ادى انذار ولا اي حاجة، والفيديو موجود زي ما هو. ندوس على عرض التفاصيل، هنلاقي ان الفيديو محمي بحقوق الطبع والنشر، جزء فيديو جزء صوتي حوالي 45 ثانية، وفي الصوت 44 ثانية. لكن الفيديو معروض عادي. لو هكمل المتابعة، لو انا هعترض او كده، انا مش هعترض طبعا. لكن الفيسبوك ما عملش ضرر. ارجو بقى من اليوتيوب وهو بيطور المنصة كل شوية انه يعمل ايه، يبقى على الاقل زي الفيسبوك، ما يديش انذار، ما يعملش حذف الفيديو، لو لازم يعمل حظر دون انذار، عشان حرام قنوات كتير قفلت في اليوتيوب 3 انذارات القناة بتقفل. واتمنى بقى بتعديل وتطوير اليوتيوب ان كل القنوات اللي اتقفلت بسبب حقوق الطبع والنشر تفتح تاني، واتمنى مفيش قناة تقفل بسبب حقوق الطبع والنشر. وده اقتراح بقدمه لليوتيوب، وارجو ان الكل يدعمه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.